انا مش عارف ايه اساسا اللي بوظ الوش ده. يعني ده بص المسامير بتاعته مفككه، والا الكهرباء بص بترعب من حاجه اسمها كهرباء. تمام اهو. امسك ده كده، امسك ده كمان المسمار ده، امسك ده كده اهو. هنا بقى ايه الزرار ده معلق. ايه ايه تعالى يا احمد امسك دي، خد يا احمد. هات لي هات الورقه اللي هناك دي يا احمد، هات الورقه دي، الورقه اللي عندك دي، ايوه دي هات. هات. بس انا بقى هاخد منها حته صغيره اعمل بيها عايز. امسك بقى دي يا احمد، خلي دي معايا. ولا بلاش احسن الورقه ممكن تعمل ماس ولا حاجه تاني. امسك يا احمد، امسك دي، سيبها امسك دي كده. ايه نركب بقى الوش. بركب الوش. أيوة. بعد كده تتعاملوا معاها بايه؟ بحذر. ماشي. يا رب سهل، يا رب سهل بقى كده، والوش ده يتقفل كده بايه؟ بنظام، لان الوش ده شكله كده ايه؟ يا لهوي. المشكلة ان المسمار ده طويل، المسمار طويل. انا يا احمد بقى ما تروشنيش. بس بقى يا احمد عمالة مش ناقصة. ايوه. يا رب سهل، يا رب سهل. الخوف كله بقى ايه؟ يا لهوي ده وقع، ده البتاع وقع كله من مكانه. يا رب سهل، يا رب سهل. ايه ده؟ يا كريم يا رب. انت مجنونه. سيبني عليه. انا بص انا مروش لوحدي كده.